حطيت العشاء كالعادة على بكري، قلت خلينا نطيب ونرتاح منه. مادام ما قلت ما كملت ما عندي ما نعمل، خليني نشوف هذوما ننظمهم. هما منظمين، اما juste باش نعمل مسحه خفيفه. ان شاء الله بقدره ربي الايامات الجاية نشري نبدلهم هذوما. نحب نحي، نحب نشري service كامل نتاع كيما هكا، نعلقوا في اي بلاصة نعمل فيه فحات. نحب نحيهم هذوما من هنا، اصلا ماشي بلاصتهم. هما هذوما اصلا sensibles، لكن ما يحبوش الداك برشا، فهمتوا؟ انا قلت لكم هما نظاف، ما عنديش برشا من اللي نظفتهم هذوما الكل. نجبد هذوما الساعة. لا اله الا الله محمد رسول الله. حسيت تعرفوا الكيسان تاع التاي، شوفوهم شيخ وضحك. كل هذوما جاب ربي قعدوا 4 كيسان التاي بالذات، ما فهمتش علاش ديما ينقص ويكسروا هما لا محل. هذوما 4. هذه المرة اللي فاتت في بالي قال لي حسين قال نهزها الحداد يقدها، تعرفوا نتاع القهوة. في بالي معش باللحام في طريق المفيد، ويلزمني رجالها برا ولا تاع قهوة كحلة هكاك العربي تجي خير نتاع فنجان واحد خاطر. شوفوا هذول محليهم يمشيو زرير هكا يمشيو، شفتوا محليهم الحق. في مدة اوس ما استعملتهمش، استعملت هذوك ال jetables البلاستيك اللي يبيعوا فيهم، استعملت هذوكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. الطبق هذا، الطبق هذا باهي باش نوريكم الكيس برك ظهر لي قاعد مني. استنى انا جبت خلينا نوريكم. وينو استنى. محليه محليه محليه. هو ريتو كل نتاع عهدتهولي وقتها خالتي، صدقوني قعد لي منه كاس واحد. شوف هذا هكا يجي، شوفوا محلاه، شوف الطبق نتاعو. والله ما قعد لي كان كاس، محلاه محلاه محلاه. شوف قعد لي كاس وقعد لي طبق. اما اللصحنه راكم ديما موجودين، كل دار تلقوا فيها لصحنه ما تلقاوش الكيسان. حسيت صدقوني مستحفظ عليه الكاس. تعرفوا قد صبري في الدنيا، حبيتوش يتكسر لي، قال لي كان هو اصلا مخبيته مرة بركة ظهر لي صورت بيه هذاك هو. اما الطبق محلاه، شفتوا لازم نستحقوا في برشا حاجات تاع جاتو تاع حاجة، à part ما اني معناتها نحط فيه الكيسان واحد. نمسح البيبي بجع فيه من بعد كي نهبط نشري كعب اخرى. تعرفوا شو نحب نعمل؟ نحب هذيا نهزها شوية هكا تجي تبعد من الشوربة، وناخذ كعبه اخرى نحطها منها هكا. اما ظهر لي نولي هذه نحاها، خاطر عندي برشا ماعون ما لقيتش كيفاش نحط في ذاك المارو والبريدو، المارو الكبير كله مازال في الكرابه اللي حكيت لكم عليه المرة اللي فاتت. كان نعمل وحده كيما هكا تجي غاديكا، تجي بالضبط، تجي محلاها. شنو رايكم انتم؟ قولوا لي فكرة ولا مش فكرة؟ نرجع كالعادة الطبق. ما يستحقوش الحق غسلان، ماهوش مسخين. بسم الله. واحد مسحة ويرجع. اللوطة المروت اللوطة كان نهار السبت، نهار اللي قعدت فيه أول ساعة. نهارتها حسيلو جبدتك البلاستيك الكل ومسحته زاد كيف كيف، ما غسلتش الحق، رجعته لبلاصتو منظم. وهذايا حاطه فيه l'inox، هناك المعون l'inox اللي نستعملو الكل زاد نظمته ورجعته لبلاصتو. قعد لي كان هذوما. قلت خليني ننظمهم قبل رمضان كالعادة نرتاح منه. هذوما كالعاديين تاع كازوز نتاع حاجة، عرفتوهم. شفتوا عاد كاين المغارب فهما البصحنة نتاعي. قعدوا لكم. هذا شيء دقيق كسر مشى، حطيت فيه لي كسر الكل، يا بربي ما كملتش دخلت فيه لي بكل. هذوما مازلت ما استعملتهمش الجملة، راه ما استعملتش فيهم حتى واحدة فيه، حتى كيس. يا ربي استغفر الله العظيم. وهذوما زاد كانوا عندي برشا، زاد كيف كيف زاد تكسروا لي هذوما. ساعات حاجة تزلق من يده ولا حاجة، حسيته مشاو الكل، ما مشاو دقدقة. هذه كل هكا ساعات في رمضان نحط فيها عصير، نحط فيها الماء. نظمهم بالحق من تو ونرتاح منهم. شوفوا هذوما قعدوا منهم 4 اللي هما معناتها 6. اصلا صغار، مستحيل نشرب فيه كاستي. حبك الفناجل الكبار انا بتاعتي الحق. شيخ عليهم هذوك. نشوف الكسكسي. نزيدو الماء. الله الله. نعملو في التفويرة الأولى ومن بعد نفور تفويرة أخرى ونحطلو البطاطا. بسم الله. يباليش نعمل شوربة مفورة راني. يباليش نعمل شوربة مفورة خلي حسن لا. خلي بالله عاملين كسكسي. حسين مشكلته تعرفي شنيا؟ ما يحبش هاك الحاجة كيفاش نقول لكم؟ الحاجة كي تجي شايحة، وحتى لو انك الشوربة تزيدها انت الواحد من فوق، لا حسن ما يحبش الصوص، معناتها تزيدها من فوق صوص، لا ما يحبهاش حسن. يحبك الحاجة هكاك كيما الكسكسي، كيما المقارونة اللي فيها برشا صوص. هذايا تعرفوا جبتو من الكرذونة، ما نعرفش على شنيا وقتها مرة، وقعد لي برا. هذايا وقتها خديته في الزيز، وقتها كان منين حق ما عرفتش قداش فيه من قطعة الباكو. شفتو محلاه، فيه هيك العرش الخفيف محلاه، عرش cristal design فيه حاجة. تعرفوا يمكن هو ال service هذا وقتها يمكن يحب لي زوز هكا، معناتها زوز بيبان وحدهم باش يهز لي الباكو هذا اللي في الكردون. باهي نرجع هذا. والله عرفت كيفاش تشجعت، قلت خليني نكملهم ونرتاح. ما عنديش خاطر حاجات كبيرة في الدار باش نرجلها تو. قعد لي كان هذا، معناتها هذا وهذاك كهو. انا مش خليهم من برا، هذيك كيف كيف وهذه كيف كيف. ان شاء الله نقول لكم ان شاء الله مرة الايامات الجاية ان شاء الله باذن الله تنشري هذيك كنت على الفحات من ناحية المعلومة، وخليهم هكا كانوا كيسانه كهو. هي كانوا عندي راهو كان تعرفوهم هكا البلار وكلهم حديد من معناتها من برا في الفير. عملوا لي جديد هذوك، نحيتهم عملت هذيك هذوما معناتها. غايبيني ما نحبش نطيشهم هذوك. شوفوا قد 1 2 3 4 5، ايوا هذاك 6. والله صدقوني نحب نطيشهم، خليهم على جاتو على حاجة كيما هكاك. هذا ما المعروف فيه هذا كيف كيف تاع تي. هذوما مازال تاع زرير زاد. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذوما الحق نستعمل فيهم برشا، تاع جازوز تاع عصير. هذه قلت خليتها تاع متاعك الحكاكه هذوكم كان تعرفوا. مرة اوس حسيلو شده هكا، هزها بيديه من فوق من هنا وطيح تاع القهوة وقتها كسرها لي. علاش هي فارغة هذيك، فيها كان زوز من اللوطه. أبا حتى ما نمسح هكا ولا اي حاجة، ساعات نكمل قضية وما نطيقش شبابك محلولة نحلهم الحق هذوما نحلهم واللوطانين نحلهم ونقول خلي تعرفوا احنا خاطر هنا عندنا نداء ياسر، بلاصتنا ياسر فيها نداء. دوبا ما نحل لك المر يا امي ملا ريحه نتاع نداء ما نجمش نوصفها لكم، مخيبها بصراحة مخيبها. شوفوا هذا محلاه، هذا وقت جابولي حسين في الموسم. ثم موسم والله مش عارف، اول موسم اول موسم ما حبيتش نستعمله هو الكيسان نتاعو. شوفوا حتى فيه الكيس، حتى فيه حشيكم هاك العود، اما ليش نطيش هذا محلاه، حتى الفورمة نتاع الكيس نتاعو محلاها. لكن نمسحهم ونوريهم لكم. يا ربي باه نرجعو بالحاجة بالحاجة، عاد نمسح الساعة الفوقاني. خلينا نمسحو هذايا بالمبلول الساعة خاطر بس فيه موسخ. باهي نرجع نضيف. من ال forme نتاعو محلاه مكعبر. هذه ما فهمتهاش، هذا يخسر ما جبتوش حتى مرة، ما استعملتوش حتى مرة. شوفوا هذه في وسطه، معرفتش شنو هي. زعما تجي فيها هي هكا، هذيك ما يقعدش هو معناتها باللي كومي حتى مش نقعد ديما فيها هذيا. اما مزيان خليه هنا، يجي نهار وتجبد نرجع له كيسانه. خليني نقص نشوف الكسكسي ومن بعد نعاود نرجع نكمل نمسح معاكم. نغسل هذه. هذوما قعدوا كيما هما، عاد قلت لكم الكيسان والحلاب قعدوا معناتها 6 هما بيدهم. هذا باش نطيشو العود، مانيش ندم مش في حكة، ما عندي علاش نستعمل فيه. البارح مطر بركلك، اليوم مريح. جاب ربي نكمل معناتها يشيحة وكل حوايج نرتاح. اليوم جاب ربي فما ريح فماش مطر، على الاقل خليك الحوايج يشيحوا اللي غسلتهم الصباح. بسم الله. اليوم خليهم بجنب بعضهم باش ما نغلطش فيهم هكا يجيو بالضبط. شنو مازال هذا؟ وانا بطبيعتي راهو كي نبدا معناتها الماعون مغسول، معناتها حتى اللوطه راهو، خاطر انا الماعون هذاك اللي نستعمل فيه الكيسان واللصحنه وكل شيء ماني غسلتهم توا معناتها وحطيتهم في بلاصتهم بعد ما شاحوا، وحطيتهم في بلاصتهم اللوطه. ريتو كي نجي باش نجبد معناتها باش نستحق كاس، باش نستحق صحن بالوقت نحل عليه السباله نشلو. الصنعة هذيك ما حبيتش نحها من احنا في دارنا، بس نصتنا بها امي. حتى قلت لكم معناتها باش نجبدو من بعد بشوية، ما عندناش نحط فيه. سبحان الله نقول غير تحت منه قاعدين على قلبي نخمم عليهم كيفاش باش نمسحهم بيانات الكل. هذوما ستة هذوما، والله نسيتهم انا هذوما. هذوما ليه استغفر الله العظيم 5 مش 6. ليه هذوما بطبيعتي نستعمل فيهم كل يوم. هذوما كسروا لي منهم زوز، ديما نجبد منهم هذوما. خليني نحط الكسكسي عاود تفور المرقة، عاودت معناتها غليت. بسم الله. ريتو عاد علاش نقول لكم راني ساعات بالحق توقعت يمكن 3 ولا 4 ايام ما هبطتش فيديو، خاطر بالحق ما نلقاش ما نصور لكم، فهمتوا؟ ما نحبش نفس الروتين يتعاود معناتها واحد. هكا نقول كي نبدا عندي تو كيما هكا مثلا حاجة جديدة باش كيما باش نمسح هكا المروات واحد هكا نصورها معاكم، ولا تنظيفه خفيفة للدار واحد هكا الحق نصورها معاكم. خاطر تو presque الكسكسي طيبته معاكم برشا مرات. اي حاجة معناتها ساعات تتعاود، نقول ما نغير معناتها من غير ما نصور. هذا على روح طيب. لا اله الا الله محمد رسول الله. اش قعد لي تو نحبك الحاجات هذوما اللسنة تاع الكيسان. تاع كيسان التاي كلهم هذوما اليوم هذوما، وفمك اللي حطيتهم هنا اللوطه ظهر لي هذاك فيه، ظهر لي فيه. عارفه هذا باش نمسحو باش نخليه محلول، نخليه يتهوى. هذه تاع قهوة، حتى تاع قهوة هذا كان تذكروه ما قاليش برشا. نوسع على روحي كي نستحق كم ظهري هاي تكون لي واسعة البلاصة خير. باهي نزيد اخر هذا مازال عندي باكو مسكر ما استعملتهمش، خليتهم حطيتهم من برا هنا على يجيش حد هكا ساعات على غفلة يضيف ولا حاجة، ممكن نلقى باش نحط هذوما. تعرفوهم اكيد، حطو فيهم برشا حاجات، استعملتهم période ومن بعد الحق خبيتهم. بسم الله بسم الله. ريتو هاي هذيك اكثر حاجة تكسر معه، هذيك اكثر حاجة حاسينه تكسر معه، حاجة تطيح من يدك تطيح لك 1000 حاجة وراها. نحطها من يدي. اصلا انا الصاله ما عنديش راهو حاجة نحط فيها الماعون، ما من الاول انا مانيش حابة، فهمتوا؟ ما نحبش، نحب حاجة خفيفة وحاجه simple في الدار، صاله وتلفزه معناتها في الحيط هكا هو، ولا والطاوله معناتها، ولا في تفطور تبدا صغيرة زاد هذيك و4 كراسي ان شاء الله. تقول ربي هذيك نشري كعبه ان شاء الله باذن الله. هكا هو الباقي الحق من التركيز برشا برشا ما نحبوش، ما نحبش نكثر على روحي. هو اصلا راهي الحق هي راهي تستحق، الواحد يستحقها. كان جات عندي هذيك، والله نسيت حتى اسمها، يحطوا فيها الماء. هذوما عندي منهم أربعة، جابوهم لي وقتها حموية يرحمه الله، ربي يرحمه. مستحفظ على خرجت زوز وهم مستحفظ عليهم، قلت مانيش نمسهم جنبي خبيه. هذوما الاخرين هكا بنحطهم بعد بعضها معناها. هذا باهي، نجي نعمل هكا، نجي نعمل هكا. باهي باش هذه مانيش طايشتها، قلت لكم نمشيش نلقى حكة ونستعملها معناتها. هذه نتاع الأوت باش نرجعها، وهذوم والله ناسي ما عرفتش شنو نبدا نخمم فيهم ونقول نمشيش نبدا حاجة نستحقها، علاش نرجعها للمرة. جيتو هذوما ما رجعتهمش. حتى هذوما مانيش حابة نطيشهم، نحب هذاك نخليه برا، نحطهم من تالي هذا جنبك كيما كانوا بالضبط. المحل هنا هكا، هذا يجي هكا وهذا يجي هكا. قال أوس في كلمة كملت صحيح. هذا لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذه مش طايشة، عندي منهم برشا. هذوما مش يلزمني نخبيهم، عندي سطل اللي فيه الحاجات هذوما باش ما وهذه نخليها لبرا باش نتذكر نعطيها الحسين. باهي باش مازالي هذاك نكملو كهو، نخبي هذوما ونرجع لكم مرة أخرى.